ما شاء الله ما شاء الله، تبارك الله. مع أذان الفجر علقان الظهر منطقة تبوك. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. 15/5/1441. أنا في جبال الظهر قرب علقان. هذه ما شاء الله العاصفة الثلجية. ما شاء الله. يا الله من فضلك.